في هذا الفيديو غنشوفو كيفاش يمكن ليا نكري magasin ديالي جديد في ستوكي باش نبدا نجيري السلعة والبيع والفلوس وما الى ذلك ديال المحل ديالي في ستوكي. اذا اول ما كن installer l'application ستوكي في التليفون، اول écran عندي هو هذا. باش نكري compte جديد غندير نختار هنا création ديال ال compte par email. طبعا يمكن لي نكري ال compte ديالي بالتليفون وغيوصلني في هذه الحالة هذه SMS، ال mot de passe ديالي غيوصلني في ال SMS. هنا غادي نكريي ال compte ديالي بالايميل ونختار mot de passe جديد. هنا كرييت ال compte ديالي، خاصني غير نزيد السمية. ونمرة التليفون. هنا كيخصني نزيد نختار واحد ال PIN بحال ال PIN ديال التليفون، لان ستوكي فيه واحد العدد ديال المعاملات بالفلوس اللي كيبغيو يكون sécurité زايدة، فباش نتاكدوا بانه فعلا مول المحل هو اللي كيدير هذيك l'action، اللي كيدير هذيك المعاملة بالتليفون ديالو. كان كل مرة كدير شي حاجة اللي عندها علاقة بالمعامله ديال الفلوس كيخصها ال code PIN. غنختار هنا واحد ال code PIN ساهل في هذه الحالة هذه غير باش نجربو، ومن بعد كنكليكي على créer votre magasin ونختار السمية ديالي ديال ال magasin. مثلا عندي magasin في المعاريف، غندير نسميه معاريف. magasin جديد انا غندير nouveau catalogue و la devise غنختار الدرهم. هنا ها هو ال magasin ديالي جديد تكريا. اذا هذا اول écran كنشوف في ال magasin ديالي ديال المعاريف. عندي جميع المعاملات اللي يمكن لي ندير هما هادو. اول حاجة غادي نمشي ليها هي الكاتالوج. في الكاتالوج فين كنزيد les produits ديالي. les produits يمكن لك تزيدهم في Excel، انك ت importer واحد ال Excel اذا déjà عندك الليستة كاملة، والا غتقدر تزيد les produits ديالك بواحد بواحد. طبعا اللي غي عنده magasin فيه les produits بزاف كنصحو دائما انه يدير يخدمها في ال Excel عادي importer ها، ولكن هنا باش نجربو غنديرو نكريو produit جديد. هنا غنعطيو واحد الكود مثلا 001 اللي هو هذا الكود هذا هو code-barres اللي اذا كان عندي الدوشات ديال ال code-barres، scanner ديال ال code-barres، غيمكن ليا automatiquement نبدا ندخل les produits بال scan ديال ال code-barres. الثمن ديال الشراء ديال ال produit والثمن ديال البيع ديالو. الا ما بغيتش ندخل الثمن ديال الشراء ديال ال produit بشحال شريتو ماشي مشكل، غير هو ما غادي ستوكي ما غاديش يقول لي شحال الربح ال bénéfice، ما يقدرش يعطيني الربح ديالي. واذا كان عند ستوكي عنده الثمن ديال الشراء بشحال مشري ال produit غيقدر ي calculer الربح ويعطيك الربح ديالك في النهار، في الشهر، في العام. la quantité حتى هي اذا ما كانتش عندك ماشي مشكل، تقدر دير tout simplement zéro وتكريي ال produit. ها هو ال produit تكريا ب quantité zéro لانني مازال مثلا ما حسبتوش. غنقدر نمشي دابا من موراها direct نقدر نبدا نبيع ال produit واخا ما عنديش la quantité ديالو. produit ونبيع منه 3، الثمن ديال البيع ديالو هو 150 درهم. طبعا هنا كيعطيني stock insuffisant لانه عندي منه zéro. وهنا ال produit ديالي تباع. من بعد انا رجعت الكاتالوج غادي نمشي نشوف بانه عندي ناقص 3 لانه كان zéro بعت منه 3. من موراها recevoir هي la transaction باش كتدخل السلعة للمحل. اذا بغيت نشري من produit 001 غندخل منه 10 مثلا، enregistrer، valider. وهنا هو ديك ال PIN اللي هضرنا عليه من قبل، ها حنا دخلنا منه 10. اذا دابا كان عندي zéro ونقصت وبعت منه 3 ودخلت منه 10، خصو يكون عندي طبعا منه 7. في الكتالوج كنلقى بانني فعلا عندي 7 من هاد ال produit هذا. من بعد هنا غادي يمكن لي نمشي نشوف les transferts. اذا عندي جوج محلات او اكثر يمكن لي ن transférer les produit ديالي من محل لمحل. بما انني انا عندي يلا كريت عندي magasin واحد، اذا هنا في la destination ما عنديش حتى شي magasin، اذا ما يمكنليش نترانسفيري. ولكن هاد ال fonctionnalité هادي مهمة اذا كان عندك جوج محلات او اكثر، كيمكن لك ترانسفيري السلعة من محل لمحل. من بعد ajuster، هادي اي دخول دي خروج ديال السلعة او دخول ديال السلعه، يعني واحد السلعة اللي la quantité ديالها تبدلات لاسباب عده. كاين كنعرفوا الناس اللي كيبيعوا المواعن كيقدروا يتهرسوا، اللي كيبيعوا الحاجات اللي كيتبريماو كيمكن لهم تبريماو، الحاجة اللي تقدر تسرق، حاجة تقدر تضيع، اي حاجة تزادت لقيتيها زايدة او لا لقيتيها ناقصه، كيمكن لك دير تمشي هنا ودير ajustement، باش كي من بعد كيبقى لك l'historique ديال شنو هما les ajustements اللي درتي. هنا مثلا اذا نقصات ليا وحده لسبب، لان كان client، خصني ندير commentaire هنا casse، la casse مثلا اذا كنت كنبيع السلعة كتهرس. enregistrer. كما العادة اي حاجة عندها علاقة بالسلعه، بالدخول والخروج ديال السلعه، كيخصني خصها ال code PIN. وهنا بما انني يلاه دخلت ال code PIN ديالي ما غاديش يطلبوا ليا. كيطلبوا لك كل PIN كيقدر يبقى لك 2 دقائق وهو valide. من بعد كيمكن لي نشوف les transactions ديالي هنا، la liste كاملة ديال les transactions، اي حاجة وقعت عندي في المحل، بيع، arrivage، ajustement ولا transfert، كتبان عندي هنا، وكيمكن لي نفلتريهم بالتاريخ، نرجع لواحد التاريخ ونشوف البيع ديالو ولا les arrivages ديالو، او لا يمكن لي نشوف uniquement غير واحد ال type ديال transaction. هنا درت غير les arrivages مثلا. من بعد يمكن كيخصني نقدر نزيد les clients ديالي. بزاف ديال الناس كيحتاجوا انه يكون يتعرف على ال client، يقيد بانه هذاك البيع اللي دار دار لواحد client بالضبط. اذا زدت هنا un client نقدر نزيدو l'adresse email ديالو ولا ما نزيدهاش. enregistrer، voilà، client 01. من موراها ملي كنمشي نبيع، يمكن ليا اذا بعت هاد ال produit هذا كنمكن لي ندير على هاد ال plus هذا ونختار ال client. عندي client واحد ها هو. وملي كنختار ال client كيمكن ليا نقول واش هاد ال client خلص السلعة كاملة او لا. ال crédit، ال gestion ديال الكريدي. وهنا الجيستيون ديال الكريدي ما يمكن ليا نديرها الا اذا كنت تعرفت على ال client، يعني ما يمكن لياش نبيع سلعه ب crédit ال client مجهول. طبعا هذا واحد الحاجة مفهومه. اذا ملي كنتعرف على ال client وكندخل السمية ديالو، كيمكن ليا نقول هنا واش خلصني سلعه كامله، montant reçu كامل. غندير هنا مثلا بانني خلصني غير 0 درهم، بغا يبقى ليه يعني la dette ديالو mon reste à payer 150. ولا اذا خلصني هو مثلا بغا عنده غير 100 درهم، بقات ليه 50 درهم، غنونرجستريها. وكيبان لي هنا بانه ال client 1 عنده شرا من عندي ب 150 درهم ولكن عنده واحد la dette ديال 50 درهم. واذا رجعت لهنا ال client غيبان لي بانه ال dette totale ديالو هي 50 درهم. كنكليكي عليها، نهار كيجيب لي ديك 50 درهم كنكليكي عليه على ال client وكندير payer la dette. عنده 50 درهم، غندير هنا لانه خلص لي 50 درهم وصافي. هنا ما بقى عنده حتى شي حاجه، ما بقات عنده aucune dette، ولات la dette ديالو هي zéro. Les fournisseurs حتى هما نفس الشيء، كيمكن لي نزيد un fournisseur. وفي هذه الحالة هذه les fournisseurs نقدر نزيدهم طبعا في la réception، يعني في الدخول ديال السلعه. كيمكن لي ندير هنا نختار ال fournisseur ديالو، وبنفس الطريقة اللي درت زدت ال client البيع، كيمكن لي نزيد ال fournisseur الدخول ديال السلعه، la réception ديال السلعه. من موراها غنمشيو لل prélèvement. هذه مهمه. في ال prélèvement كيعطيني شحال عندي في la caisse، يعني اي حاجة بعتها طبعا الفلوس ديالها كيمشيو la caisse، وكل ما دخلت شي حاجة la caisse كتبقى تزاد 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 الى حتى كنجي ندخل لهنا ال prélèvement وكنقول شحال عندي. كيعطيني شحال خصو يكون عندي normalement في la caisse، total ديال les ventes، وشحال ال montant اللي لقيت en caisse. خصني نلقى normalement 600 درهم اذا درت prélever، يعني prélever الفلوس، يعني نهز الفلوس من السلعه، نهز الفلوس من la caisse، عفوا. اذا ملي كنهز الفلوس من la caisse صافي كترجع la caisse ال montant اللي فيها zéro. واذا قلت بانه la caisse عندي ناقصه، والبيع والشراء كيعرفوا بانه في اغلب الحالات كتكون la caisse زايدة ماشي ناقصه، لانه كتباع الحاجة وما تقيدش. فكيمكن ليا ندير هنا prélever، و كيبان بان عندي واحد l'écart ديال 50 درهم. هاد l'écart ديال 50 درهم بمعنى ديال انه راه تبعت شي حاجة ب 50 درهم وما تقيداتش، كتبقى تبان عندي هنا الى حتى النهار كندير l'inventaire وكنشوف شحال ديال الفلوس اللي عندي زايدين، ونقارنهم مع ديك les inventaires اللي عندي ناقصين، باش كنقارن نشوف واش عندي الضياع ولا ما عنديش. لانه كما كتعرفوا السلعة صعيب باش انك تبقى دائما تبيع وما تزقل والو. فاذا شي حاجة ما تقيداتش ماشي مشكل، كيبقى يبان عندي l'écart هنا الى حتى كنسالي ونقارنو مع l'inventaire. و l'inventaire هو هذا، كنمشي هنا l'inventaire، كيمكن ليا نكليكي على هادي وكيعطيني les produits كاملين اللي عندي، liste كامله، اولا كنختار ال produit ندير l'inventaire ماشي complet ديال بعض les produits. بما ان هنا عندي produit واحد في ال magasin de test، فكان ملي كندير هادي كيعطيني produit واحد، كيقول لي بانني عندي la quantité منو en stock اللي normalement خصو يكون عندي هي 5، وكنقيد شحال عندي في الحساب اللي عندي. اذا لقيت حسبته ولقيت بانني عندي منه غير 4، فكندير هنا كن enregistrer، كيقول لي بانه راه ناقص واحد، غينقص ليا واحد، كي confirme معايا كيقول لي راه غادي نقص واحد من هذا، لان كان 5 ورديته 4 فغينقص ليا واحد. غنفاليديها وها هو نقص ليا واحد من stock، لانني من نهار درت l'inventaire لقيت بانه عندي واحد ناقص. وملي غنمشي les transactions ديالي غيبان ليا بانه اذا درت tout غيبان ليا بان عندي واحد، درت واحد l'inventaire في هذا التاريخ هذا، وفي هذا l'inventaire نقصت واحد من produit 01. من بعد كيمكن ليا نشوف هنا في la performance، كي كنشوف شحال ديال البيع وشحال ديال الربح وشحال ديال الشراء، البيع والشراء والربح، هذا هما les indicateurs المهمين اللي عند بيع وشراء. فكنشوف في هذا l'écran الاول هذا اللي الفوق، كنشوف بانني نهار 18 ماي عندي بعت 600 درهم وال bénéfice عندي 200 درهم. الاخر le reste ديال السيمانة ما عندي فيه zéro، مازال ما بعت والو. و l'arrivage بانني شريت من هنا ب 1000 درهم ديال السلعة في هذا النهار هذا. من بعد عندي quelques paramètres، les paramètres هادو من بعد الانسان ملي كيكون installa Stocky ولا في يخدم بها كيقدر يعرف les paramètres ديالهم علاش كيصلحوا. يعني هادو واحد الحاجات اللي l'utilisation avancée نقدروا نشوفوهم من بعد. اللي غادي نشوفو دابا هو ال verrouillage ديال l'écran. هذا كيصلح خصوصا في ال PC ماشي في التليفون، لان التليفون كيكون ديالي عادة. ملي كيكون عندنا PC partagé، يعني PC ديال البيرو، كيمكن لك تكليكي هنا باش تفيرويي l'écran ديالك، حتى شي واحد ما يقدر يدخل ليه. يعني اذا كنتي انت حال ال compte ديالك خدام في l'inventaire ولا في شي حاجة، وكنتي غادي تخرج من المحل ولا دخل client وتشغلتي معاه، كليكي على verrouiller وممكن l'écran يتحل الا بال PIN. وهنا اخر حاجة غادي نشوف في l'application هي les paramètres ديال l'application، فين كنقدر نبدل اللغة، نقدر نبدل العربية او الانجليزية. الا درتها بالعربية كيولي كلشي عندي عربية، يعني كنقدر حتى من الاسماء ديال les produits كنقدر ندخلهم بالعربية. اذا درت مشيت هنا درت اضافه ديال ال produit، الوصف ديال ال produit، غادي يمكن ليا نمشي ندير هنا ندخل الاسماء ديالو بالعربية.